السلام عليكم. Bon، حبيت juste بربي خاطر ما باش نكتبها ما نجمش في الكرهبة ويلزمني نعمل تعليق. كي وليت فرحان بال deux points، جو ولينا 27 points ورجعنا في ال course وال Club قبل خذات deux points و l'Espérance باش تاخذ deux points نتاع امس، donc جونا احلى جو. معناتها الماتشات ولاو يتلعبوا sur terrain ويتربحوا sur papier وبالاحترازات. ما عادش انا كان جمهور l'Étoile فرحان، خويا برافو ليكم. الكرة وين ماشية يا معلم في تونس؟ بجربي وين ماشي؟ ساعة كسبان في رامي جريدي ورامي جريدي ورامي جريدي وصارت قبل مع اشرف كرير ظهري contre l'Espérance وولد l'Étoile وذا ولد l'Espérance، والبارح معز بن شريفيه هو اللي خرج شكون عندهم انذارات لل direction تاع l'Espérance باش تعمل الاحتراز نتاعها. يا ودي الراجل sur terrain حط كره في ال filet ويجي يحكي معاي، شد عبر عنده مشكلة مع l'Étoile ولد l'Espérance. هذه الكل c'est du n'importe quoi، معناتها تفوريخ. Bon، خاطر هما 90% من في les pages Facebook وليدات صغار ومتربين على قاعده، كيف فهموا كلامي. Donc خويا الكره تتلعب sur terrain اول حاجه، والرابطه ما في بالهاش بلي عندهم troisième carton واللي normalement لازم يخلص خطيه، impossible. معناتها normalement ثم des personnes، كان مش une personne dédiée للحكايات هذه باش يتبعوا العقوبات وشكون عنده وشكون ما عندوش وشكون كذا. Donc les fuites هذوما اللي قاعدين يصيروا c'est exprès، والكره معناتها فزدوها وكبوا لها ساعدها c'est exprès، والبطوله ولات تتعطى معناتها بالوجوه. معناتها بالعكس انا سنة شايخ فرحان، جرجيس، المستير، l'Étoile، باجة au début de la saison، ال CSS بدات saison ها طياره، l'Espérance، ال Club، Stade، معناتها ما شاء الله عندنا بطوله فيها معناتها كان نسيت حد normalement سميتهم ستة ولا سبعة équipe ات. اللوتا زاد كيف كيف، ما ثم حتى équipe خاسرة معناتها à l'avance كيما كنا نعرفوا قبل، à part ثم équipe معروفة واللي شكون تنتميش عندنا فيها. انا هذاك والله صدقوني ما ندخلش فيه خاطر صارت قبل معناتها équipe ات وحسب الجهة وحسب ما يقلقش. في les championnats الكل موجودين في partout dans le monde، معناتها ثم ماتشوات تتربح قبل اللعب، هذاك متفاهمين فيه. اما راهو vraiment حشمه حشومه. Donc عندنا الاحترازات هذه، normalement الرابطة ما يتعدى حتى شيء، و normalement معناتها في البلاد اللي تحترم روحها الرابطة الوطنية ذي اول عباد اللي يتحاسبوا. وبالنسبة للحكام راكم رحيتوا لها، راكم زفروا يا ولدي، زفروا نات يا ولدي. شوفوا تفرجوا كما قال البارح عمار الجمل، شوفوا les championnats معناها يعطيك 8 minutes و 10 minutes normal، طاح joueur تبدا تحسب له، point à la ligne. L'équipe الرابحة يتيح منها joueur تبدا تحسب له، l'équipe الخاسرة تبدا تحسب له، ما ثماش تزيد الوقت. احنا نحبوا نتفرجوا la moyenne تاع 35 40 minutes par mi-temps كوره، وتو تشوفوا كان يعملوها les arbitres بالرسمي مرة ولا اثنين ما عاد يطيح حد وما عاد يطيح حد الوقت، خاطر وقتها باش يولي معناتها ال déficit هذاك في ال physique نتاعو ويعرف روحه اللي ماهوش خارج من ال terrain غادي الا ما يلعب la moyenne du temps هذيك. وتو تشوفوا ال niveau نتاع الكره كيفاش، اعطيو l'avantage. ال pénalty ات يا ودي، اللي يستحق بيلانتي اعطيها، خذ مسؤوليتك، كون راجل بالعربي، خذ مسؤوليتك. اللي يستحق بيلانتي يعطيه بيلانتي، ما يستحق. L'Étoile عندها ستة ولا سبعة ماتشات يستحق فيهم penalty، penalty نتاع l'Espérance البارح بيلانتي جابدوا الراجل، c'est vrai ثم simulation ما جابدوا، ما عطلوا الكره في ساقيه، عطلوا الثانية ما ودي اعطي بيلانتي وتحمل مسؤوليتك. علاش تقعد تخليه التاويلات؟ وراه الجمهور ولاد صغار و des jeunes نتاع 16 و 18 و 20 و 22 ans، الشيء ال pression قاعدة تكبر، وبالتعمير نتاع les réseaux sociaux وكذا رانا قادمين على كارثه. صدقوني اللي صار قبل في رادس تفدليك، اللي صار في التيرانات الاخرين تفدليك، راهو اللي القادم اعظم، القادم اعظم. Donc برجولية انا بالنسبة لي انا الكل من الرابطة ومن الجامعة وتواطؤ معناتها 1000%. اش عندنا في التاريخ قبل وش صار الكل، اما راهي برجولية البلاد ماشية الله اعلم وين. الكرة هي المتنفس الوحيد يا خويا، خلينا نتفرجوا محلاها، ساعات تعديو des matchs روعة. انا واحد من الناس اللي نتفرج في البطولة السعودية، برجولية ما تتفرج 80 دقيقة لعب ولا 75 دقيقة لعب rythme، ما تعرفش شكون رابح، ما تعرف جو اخر، joueur ات كذا. عندنا joueur ات، شوف الماتشات كي تعدى ماتش في تونس عالمي، برجولية عندنا des matchs vraiment à l'échelle internationale، تفرج تتمتع كرة. السنة ستار تفرج في كرة مش normal، مستير قاعد تفرج في كرة مش normal، l'Étoile رجعت، l'Espérance كي تبدا تلعب في كورتها عالمي، ال Club روعة، بالرسمي ال Club روعة السنة، كورة جو لعب عباد معناتها des techniciens كذا، tactiquement بطولتنا محلاها، تيرانات ما نحكيوش هذوك مش عندنا فيهم، اما au moins رقعوا. Donc التحكيم. واللغة ذي نتاع الاحترازات الجديده، كل جمعه واحد شاكي بالاخر، وتنحي ال mérite نتاع l'équipe اللي شدت. والله اعلم est-ce que ثم des complices à l'intérieur des équipes هذوما اللي يعملوا في الاحترازات. donc هذا الكل à voir، وسامحوني ويرحم والديكم وبارك الله فيكم.